السلام الخوت والسلام les amis، تحياتي لكم داخل الوطن او خارج الوطن من عند زكريا زيكو. المهم الخوت، ها باش نقول لكم، انا راه ما عنديش المشكل يمشي ليا compte عادي، شي واخا ضربتوني بال signal عادي، عادي جدا. المهم الخوت، بغيت نوصل ال message، شي وحدين تيسحابهم حنا راه غبرنا، راه ما غبرنا ما والو، واللي بغانا مرحبا اي حاجه. انا راه ما تنجبد لا مضا لا هادي لا سيف لا 14 لا والو. نقول لكم ها انا راه كاين، اللي بغاني مرحبا والف مرحبا فاش ما جيتوني. ها باش نقول لكم، قنيطريين ما تجبدوهمش، قنيطريين صعاب عليكم، بقاو دوزوا المكالمة بعضياتكم وتبقاو تهضروا. انا راه ما عنديش المشكل، انا اللي جا القنيطره يجي مرحبا والف مرحبا. تنتحدى اي واحد، انا كنتحدى اي واحد كما كان بنادم نوعو، ما عنديش المشكل. انا راه ما تنعز ما كنحط ما كنقول لبنادم ها هو ولا faux contact ولا داكشي، راه باين gauche droite، واللي بغى يجي مرحبا. انا حاجة وحده تنقول لكم، قنيطريين بعدوا منهم، قنيطريين بعدوا منهم. ها ودنيك ها ودنيك ها ودنيك، باش نجيكم واقعيين. غتبقى تقول مول الصلايه مول الزغيبه ولا كدا، راه هو انا باش نجيك من الاخر، هو انا في اي لحظة عشيري. ها باش نقول لك، لا انت ولا غيرك ما كاينش المشكل، تنخاف من الله سبحانه وتعالى. ها باش نديرها في بالك، هادي معاك انت او الطاطا ناجيه ولا كما كان بنادم نوعو، قنيطره عطيوه تيساع. ها باش نجيك في بالك هادي. او ساين اولد دعدوع، انت الدعدوع عليك، انت اللي جبتي هاد المشكل وجبتي هاد الصداع كامل، انت وداك الكرفوط اللي معاك. واللي بغاني يجي مرحبا به، قسموا انا وياه الطريق، تنقول لكم الف مرة نقسموا انا وياه الطريق فيما بغى بنادم نوعو. انا هو زكريا. وباش ندخلك في دماغك، نتوما اللي كنتو تبانو عندنا بديك ديال بودر ولا شوف، غندخلها لك دماغك، تقول لك الكوك الدماغ مفكوك، وصرف من عقلك الكلفوط وتهلاو. وهذا غير الفيديو الاول ومازال معاكم، واللي بغاني يجي في اي لحظة، الله يعطيني معاكم على الحرب، في الحرب في الحرب. انا راه ما نجبد لا 14 لا سيف لا والو، تنقول لكم الف مرة، واللي بغاني نتحداه في اي لحظة. تحياتي للناس الزوينين وقنيطريين، ما تيرجعوش للور، jamais يرجعوا.